شيلة بمناسبة حصول الأستاذ نايف بن محمد الغامدي على درجة الدكتوراه في تنمية الموارد البشرية. يا ما كتبنا لكن اللي نكتبه شيء جديد يستاهله شهم الرقا والصعب جده ذلله، شهادته عليا لها عبر الزمن مجد تليد، مراتب قد شرفت بجهوده المتكلله، مراتب قد شرفت بجهوده المتكلله. يا للمنابر لا ذكر من يستحقون القصيد، نقول في لا يفبح والشعر ولا ندهله، مسيرته عطره وفي التعليم نال اللي يريد، كل العطا اللي قدمه يستاهل الشكر يساله. يا ما كتبنا لكن اللي نكتبه شيء جديد يستاهله شهم الرقا والصعب جهده ذلله، شهادته عليا لها عبر الزمن مجد تريد، مراتب قد شرفت بجهوده المتكلله، نحت علومه في الصخر لما نحتها في جليد، نايف محمد والاسم هو بيا يا مسهله. ان قلت مشرف تربوي اقولها في كل بيت، مجهودكم في قمته الامجاد ما حد يجهله، وفي التنميه قدرنا دكتوراه بالعزم الفريد، سوق العمل يطلب مثل وقفاتكم وانتم هلا، امالكم فوق السحاب وتجري بدم الوريد، يحيي رجل فيها عزم وبالمناصب الاولى، في اصلاح ذات البين لك وقفه ولك راي سديد، حليت صعب وغيركم ظني وقف يتامله، الصيت وافي ما هو بحاجه علوم اللي يشيد، كنا السحاب يقول له اهلا هلا بك وسهلا، تملك ببنك الطيب قيمه وانت لك فيها الرصيد، لو وزعوه بكل صحراء قيل ذا يا مجزله، تفخر بك بلادك ويفخر بك قريبك والبعيد، لاجل الوطن هم الطويق الطولها والمنزله، ورثت طيبك للذي في ساعة الشدة، عضي طريق عيالك في قصيد كل بيت جمله، محمد ونواف يا جعل سنينهم عيش الرغيد، تركي وخالد والصفات السامية مكملة، بيت الشعر من شانكم بوافقه باللي يريد، من ناجز افكاري لكم بالمدح دوم اوكله، من ناجز افكاري لكم بالمدح دوم اوكله. يا للمنابر لا ذكر من يستحقون القصيد، نقول في لا يفبح والشعر ولا ندهله، مسيرته عطره وفي التعليم نال اللي يريد، كل العطا اللي قدمه يستاهل الشكر يساله. يا ما كتبنا لكن اللي نكتبه شيء جديد يستاهله شهم الرقا والصعب جهده ذلله، شهادته عليا لها عبر الزمن مجد تريد، مراتب قد شرفت بجهوده المتكلله، نحت علومه في الصخر لما نحتها في جليد، نايف محمد والاسم هو بيا يا مسهله. ان قلت مشرف تربوي اقولها في كل بيت، مجهودكم في قمته الامجاد ما حد يجهله، وفي التنميه قدرنا دكتوراه بالعزم الفريد، سوق العمل يطلب مثل وقفاتكم وانتم هلا، امالكم فوق السحاب وتجري بدم الوريد، يحيي رجل فيها عزم وبالمناصب الاولى، في اصلاح ذات البين لك وقفه ولك راي سديد، حليت صعب وغيركم ظني وقف يتامله، الصيت وافي ما هو بحاجه علوم اللي يشيد، كنا السحاب يقول له اهلا هلا بك وسهلا، تملك ببنك الطيب قيمه وانت لك فيها الرصيد، لو وزعوه بكل صحراء قيل ذا يا مجزله، تفخر بك بلادك ويفخر بك قريبك والبعيد، لاجل الوطن هم الطويق الطولها والمنزله، ورثت طيبك للذي في ساعة الشدة، عضي طريق عيالك في قصيد كل بيت جمله، محمد ونواف يا جعل سنينهم عيش الرغيد، تركي وخالد والصفات السامية. كبير من شانكم، بوافقه باللي يريد من ناجز افكاري لكم، بالمدح دوم اوكله. من ناجز افكاري لكم، بالمدح دوم اوكله.